بسم الله الرحمن الرحيم. خوتي حبابي، الشعب الجزائري كامل داخل وخارج الوطن، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحبكم يا جماعة تكملوا معايا الفيديو حتى للآخر. Bon، عندنا وحدة label تاع نص كيلو، وعندنا وحدة خميرة، وعندنا وحدة thon، وعندنا 2 كيلو سكر، وعندنا طماطم تا كيلو، وعندنا ربح، وعندنا قرعة خل. وعندنا هنا وحدة فرماج. وعندنا طعام تا مغلوث. عندنا عدس، سباغيتي، مقارونة، مقارونة بعد، maïs، لوبيا، مايونيز. وعندنا فرينة 5 كيلو، 2 بايط قهوة، باط لحظة، ديول تاع البوراك. عندنا روز بسمتي زوج، وعندنا دقلة، papier serviette الكوزينة. عندنا صانيبو، عندنا ريحة l'orage، جافيل براد، ايزيس، واحد اومو. تبعوا معايا تبعوا. عندنا واحد الزيتون، عندنا زوج كار سميد تاع 10 كيلو، وعندنا قرعة زيت Label تاع 5، وعندنا باليطة تاع سيليكتو، وعندنا بيدون ثاني nettoyage complet matériel تاعو. هذه السلعة كاملة جماعة مليون، يعني المليون هذا نمدو العائلة فقيرة، مش رياء، مشني قاعد نعت في روحي. هذه مبادرة بالك الناس دير كيما هكا، تعاون الناس، تفرح الناس. المليون هذا يقدر تطيح حجرة من كاميو تكسر لك pare-brise، يقدر يتكسر لك ولدك، يقدر يصوتي لك joint culasse يروح لك المليون. تقدر تمرض تروح دير سكانير تلقى مليون راح لك. يقول لك الصدقة تدفع البلاء. اللي عنده جماعة وقادر يفرح ناس، يفرح ناس، ما يبخلش روحه، مش ما يبخلش الناس، ما يبخلش روحه. مليون ما عنده ما راح يصرالك، بصح كاين ناس تفرح من المليون هذاك. دعوة كوفيد والناس حابسه، ni خدمة ni والو، راكم على بالكم. تطلع على واحد بقضيه كيما هذه في العواشر هذه، عندك اجر عظيم عند ربي سبحانه، اجر عظيم. ولي قادر ما عليهش، ولي ما قادرش يقدروا زوز من الناس يتعاونوا 500 500، يقدروا ربعة من الناس يديروا 250 250. هذه السلعة كاملة مليون. وفرحوا ناس. وماذا بينا جماعة نديروا حملة #مليون خاطيني. صدقوني يا جماعة ما كانش فرحة قد كيما تفرح الناس، ما كانش فرحة قد ما تسعد إنسان في العواشر هذه والدنيا حابسة. واللي ما قدرش يا جماعة يدير مليون وحده، يشاركوا في زوز يديروا 500 500 ويفرحوا عائلة. ما قادرينش زوزة يشاركوا في ربعة 250 250. واللي ما قادرش خلاص partager la vidéo، بالك المبادرة هذه تمشي وأجركم على الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصحة رمضان.